السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية طيبة مجددة لكل أحبابي المتابعين في درس جديد وحلقة جديدة. تعلم رسم المناظر الطبيعية بالفرشاة خطوة بخطوة. المنظر جبلي، غنبدأ بتخطيط الجبل. شوفوا النقطة ديال الانطلاقة ديال التخطيط منين بديت. تقريبا قسمت اللوحة بالنقطة اللي بديت فيها، نقطة الانطلاقة، وغنسالي بنفس تقريبا الاتجاه بحيث كان نحقق خط أفقي ما بين الحدود ديال الجبل. وبالفعل درت خط لتحت وسط الخط، بالضبط وسط الخط الأفقي. غادي نحاول نرسم طريق وسط المنظر في اتجاه رأس الجبل، ثم غندير بعد المروج وسط الطريق. التخطيط ديالي سهل جدا بحيث المعالم والأبعاد ديالو مفهومة ومعروفة للكل. نبدأ بتلوين السماء، اللون تيركواز. شوفوا هذا الأزرق ودرجة الأزرق. دائما أقول بأن اللون الأزرق إلا بغيتو يمشي للتيركواز كنضيف عليه إما الأصفر ولا الأخضر، وبطبيعة الحال مع اللون الأبيض، لأن اللون الأبيض الدور ديالو هو أنه كيفتح اللون الأزرق وكيفتح حتى اللون اللي كيتدمج مع الأزرق باش يعطيوني درجة التيركواز. وممكن نضيف ليه اللون الأصفر يمشي إلى الأخضر أو الأخضر يمشي إلى الأخضر، ولذلك التيركواز راه عنده بزاف ديال طبقات. غندير اللون الأصفر لتحت وندمجو مرة أخرى مع اللون التيركواز. نحاول نقطة الإدماج نضغط عليها ونكرر العملية ديال الإدماج باش نحقق واحد الدرجة أخرى ديال اللون، ثم نزيد طبقة أخرى فوق اللون التيركواز بإدماج اللون الأزرق والبنفسجي، طبقة جميلة كيف ما شفتوا، وندمج اللون مع اللون. غيدخل اللون التيركواز مع اللون الأزرق والبنفسجي. نعاود ندمج ونكرر عملية الإدماج، لأن الإدماج خاصو يكون متقون عندي في كل منظر طبيعي، وهو سر من الأسرار ديال جمال ودقة المناظر الطبيعية. نحاول ننهي الألوان ديالي بهذا اللون الفوق بإضافة اللون البنفسجي مرة أخرى على الجهة اليمنى الفوق. تلوين الطلاء بفرشاة الأنجولو. وشوفوا الحجم ديال الفرشاة، ممكن نضيف حجم أكبر. لتحت غندير بنفسجي وأزرق مرة أخرى، غنفتحو باللون تيركواز والأبيض، غيعطي هاد الدرجة باش يتدمج ليا مع اللون التيركواز. شوفوا كيفاش حقق ليا هاد الدرجة الرائعة كأنها سحابة بعيدة، ولكن أنا درت هاد الضربة باش نحاول نعمق اللون. الآن غنبدا نوزع في سحب، دمجت لونين، اللون البنفسجي واللون الأحمر مع إضافة للون الأصفر والأبيض خفيف. شوفوا عملية توزيع هاد السحب المقطعة اللي غنمشي بها طيلة رسم السحب. الآن ضفت اللون الأصفر والبنفسجي، غنلعب تقريبا بخمسة الألوان: بنفسجي، أحمر، أصفر، أبيض، وأحيانا كندير البرتقالي. هاد خمسة ألوان غنلعب بهم في السحب. وشوفوا كيفاش غادي نبدا نبني في السحب، كيفاش غنوع الألوان، كيفاش غنوع الضربات، كيفاش ما غاديش نتوقف في تحديد لي موتيف. المهم غادي تشوفوا العملية ديال توزيع هاد السحب. شوفوا طريقة توزيع السحب بالفرشاة، وكيفاش كنحاول إن صح التعبير للسع بالفرشاة الأطوال ديالي والكانفاس ديالي باش نحقق الموتيف ديال السحب. ضربات خاطفة وخفيفة، ما نضغطش على اللون، وحتى مني كنهز الكمية ديال الصباغة كنهزها خفيفة، ماشي كتلة ديال الصباغة، باش نحقق هاد الدرجة ديال اللون وهاد النسبة ديال الطبقة. ونحاول نقارب دائما ما بين اللون الأحمر والبنفسجي مع الأصفر في الأول، ثم نمشي للبرتقالي نضيف عليه الأحمر والبنفسجي مرة أخرى ونداخل بيناتهم. شوفوا تركيبة الألوان على الجهة اليمنى. الآن غنبدا تركيبة أخرى على الجهة اليسرى، نفس الأشكال ديال السحب، سحب مقطعة مشتتة لها أشكال مبعثرة. اللهم إلا قلنا لتحت غادي نحاول
ندير سحابتين متوازيتين مستمدين اللون ديالهم والانعكاس ديالهم من اللون الاصفر كهادو اللي كتشوفوا فيهم الان. هنا درت اللون الاصفر واللون البنفسجي عطاني هاد الدرجه. غنحاول ندير سحابه تحتها نفس اللون ونفس الطبقه مع اضافه للبرتقالي. نحاول دائما التركيبه ديال الالوان اللي قلت في الاول نلعب بها. الان ضفت اللون الاصفر. شوفوا طريقه التوزيع وعمليه الفرشاه، وانتبهوا جيدا لحركه الفرشاه، لان الحركه ديال الفرشاه هي السر في اقتناص التقنيات. وهذه المساله غنقولها لكم لاول مره، لان ملي كنتبعوا الفرشاه كنشوفوا العمليه اللي كتقوم بها الفرشاه اثناء توزيع الالوان وطريقه ادماج الالوان والضربات. وهذا هو السر اللي ممكن ناخذ منه التقنيات من الاستاذ. درت اللون الابيض والبرتقالي. شوفوا درجه اللون، ثم الابيض والبرتقالي على الجهه اليمنى. نبدا نوزع الان في اللون قوي، لون اصفر وابيض. غنديروا فوق اللون الاول، نحاول نخلي جزء منه كيبان ونغمق عليه باللون الاصفر. وهذه كلها تجهيزات لالوان اخرى من نفس التركيبه اللي تكلمنا عليها في الاول باش نديرها. شوفوا الان اللون الاصفر مع برتقالي اللي مخففهم بالابيض، لان الابيض مدخله في التركيبه باش نبدا نعطي القوه ديال السحب. ولاحظوا هذه العمليه ديال توزيع السحب بهذه الطبقه ديال الالوان كيفاش كتبدا تنسجم مع الخلفيه ديال اللون الازرق في السماء، كتعطي واحد رونق وجمال رائع. وهذه العمليه وهذا الجمال ما غاديش يكتمل حتى غادي نكمل المنظر الطبيعي ديالي، الجبال والطريق والحشائش والمروج. شوفوا التوزيع دائما بنفس الطبقه ديال اللون. نضيف اللون الاصفر الان على السحابتين اللي متوازيتين فيهم اللون الاصفر والبنفسجي. نضيف لهم الاصفر كاضاءه، وندخل بعض الخطوط بعض الضربات اللي غادي نحاول نبين فيها اضاءه، وفي نفس الوقت نعبر على السحابه وطبقه اللون فيها. وهذا اللون راه يعني نتيجه انعكاس اللون الاصفر اللي كاين في خط الافق لتحت، ودمجته كيف ما شفتوا بدوره مع اللون الازرق. غنضيف طبقه اخرى للون الاصفر. لاحظوا القوه ديال اللون الاصفر الان كيفاش كتبين الانعكاس الضوئي اللي كاين لتحت، لان هاد السحب كلها نتيجه ديال الانعكاس الضوئي اللي خارج من الجهه اليسرى لتحت مباشره. لاحظوا التوزيع الان والضربات. نحاول دائما نبدا ندرج في الضربات. بديت بالصباغه خفيفه، الان كنقوي في الصباغه، يعني كنحاول ندير كتله من الصباغه باش تعطيني قوه ديال الصباغه. في الاول درت صباغه خفيفه باش تبان الخلفيه ديال السحب اللي غنبني عليها الاضاءه، وهذه بمثابه اضاءه كيف ما كتشوفوا، والوان صفراء معبره على السحب اللي منعكس عليها الاضاءه اللي كاينه في المنظر. اللون البرتقالي غنوزعو كذلك. شوفوا الشكل ديال الضربات وركزوا مع الفرشاة بدقة باش تعرفوا التحديدات. الآن غنرجع للون الأحمر والبنفسجي باش نبدا نوزعو بقوة. دمجت لونين الأحمر والبنفسجي ومعاهم البرتقالي أحيانا، والجهة اللي كيكون فيها اللون الأصفر كندير لون أحمر وبنفسجي وبرتقالي باش نعبر على ديك الخطفة ديال الانعكاس اللي كتخرج من اللون الأصفر لتحت. مرة أخرى البنفسجي والأحمر. لاحظوا نعاود تاني نكرر اللون البنفسجي والأحمر والبرتقالي. الآن التوزيع غنبدا نغير فيه، غندير سحب أفقية ومائلة. غنهي هاد التشكيلة ديال الألوان باللون الأبيض. غنمشي لكل سحابة ونعطيها الإضاءة من الجوانب لتحت باللون الأبيض باش نختم عملية الإضاءة وتبان الإضاءة بقوة، لأن اللون الأبيض كيف ما قلنا كيختم وهو سيد ألوان الإضاءة بامتياز. كيعطيني الإضاءة وكيبين لي الألوان مضيئة بدرجة كبيرة.
شوفوا ملي كنستعمل اللون الابيض الان كيفاش كيتفتحوا هاد السحب، وكيفاش كتعبر السحب على يعني اضاءة راها جايه على الاتجاه ديال اليسار. كيف ما كتشوفوا نحاول نغني اللون الابيض باش ننهي هاد الضربات ونبدا المرحله المقبله. لاحظوا ضربات اللون الابيض، ودائما حاولوا الضربات تكون خاطفه. ثم نبدا الان في تلوين الجبل. اللون ازرق وبنفسجي واسود وابيض واخضر. اعطاني هاد الطبقه غنحاول ندير على الجهه اليمنى. غادي نحاول يعني نبني الوان في هذا الجبل ونوزع الوان مختلفه، ولكن التركيبه ديالها من نفس العائله ومن نفس المجموعه ديال الالوان. هنا خففت اللون، نفس اللون خففته وضفت ليه الازرق والابيض، عطاها الطبقه. لاحظوا الان غنغير الطبقه، غنضيف اللون الاخضر والاصفر والاحمر والاسود على نفس الطبقه. اعطاني هاد الدرجه مره اخرى. شوفوا كيفاش غنوع اللون، ومره اخرى غادي نخفف نفس الطبقه باضافه الابيض لتحت. علاش؟ لان هنا غيكون عندي انعكاس ديال اللون الاصفر، بالتالي هاد الطبقه ديال اللون لتحت غادا تخفاف شويه، وهذا فراش فقط. من بعد غادي نخفف بالوان اخرى، نضيف مره اخرى اللون بنفسجي واسود للطبقه الثانيه. شوفوا كيفاش كنغير الالوان. غنضيف مره اخرى الاخضر للمجموعه ديال الالوان، الاخضر والبنفسجي. عطاني هاد الدرجه. وشوفوا مني غنسالي التركيبه ديال الالوان، الشكل اللي غنحصل عليه في الجبل غيكون جبل مهيئ للالوان ديال الاضاءه، لان التهيئه الاولى والفراش الاول هو الدعامه ديال التفاصيل الاخيره. الان غادي نخفف نفس الطبقه ديال اللون باضافه الابيض والاصفر. اعطاني هاد الطبقه، ونقسم الجبل الى 5 اقسام. هاد الاقسام كنحددها بفرشاه الانجلو. شوفوا الطريقه ديال التقسيم باش نبدا الرسم في مروج وخضره في الجبل. غتمشي على سفح الجبل ابتداء من التحت ونتم طالع صعد، نبني في تفاصيل وموتيف ديال حشائش ومروج في سفح الجبل. شوفوا هذا اللون، ضفت لي اللون الابيض على نفس الطبقه اللي في الخلفيه او في الفراش، مع اضافه للون الاخضر. ومره اخرى غنحاول ندير اللون اخضر بطبقه اخرى، نحدد كذلك كمروج. شوفوا طريقه توزيع اللون في سفح الجبل باش نحصل على مروج في الاخير، وعلى بعض الحشائش اللي كاينه في الجبال اللي من هذا النوع. التوزيع ديالها بفرشاه الانجلو مره اخرى. وشوفوا كيفاش كنسطح الفرشاه. غنمشي الان الجهه اليسرى، غنخفف لون العمق باضافه الابيض والاصفر. شوفوا الطبقه، وغندير واحد الاشعاع ضوئي تما غيكون امتداد لخلفيه الجبل اللي فيها الاضاءه بالاصفر، لذلك غتكون كاشعاع تما ضوئي خارج من الجبل. غنديرو في الاول، من بعد مني غنبدا نوزع في الاضاءه غيبان دور هاد الالوان وغتبان التشكيله ديال الالوان في هذا المنظر. توزيع اللون المطارد او الترابي او البني، درجات للالوان. لاحظوا طبقه ديال اللون المطارد اللي غنوزعو في الجبل. شوفوا كي داير اللون، وشوفوا طريقه التوزيع ديالو. فيه اللون الاسود والاحمر والاصفر اوكر والبنفسجي، عطاها الدرجه، وبطبيعه الحال الابيض. غادي نوزع الان نفس الدرجه ديال اللون اللي في الخلفيه، غنضيف عليها الابيض ونبدا نوزع في تفاصيل على الجهه اليمنى في الجبل بفرشاه الانجلو. وهذا اللون امتداد كما قلت للخلفيه، غنضيف عليه اللون الابيض باش يعطيها الدرجه، لان اللون احيانا كنحاول نلعب به ونضيفوا طبقات ونغيروا بنفس تركيبته الاولى كما افعله الان كيف ما كتشوفوا تماما. شوفوا الموتيف اللي كنحاول الرسم على الجهه اليمنى باش نحدد التفاصيل وتلوج منعكس عليها الاضاءه ديال السماء، لون السماء، خطوط متراكبه ومنعرجه ملتويه
كتصنع لي الموتيف ديال الاحجار والالتواءات في الجبال. وبامكاني دائما نضيف اللون الابيض كطبقه ثانيه على نفس الدرجه باش نحقق الاضاءه اكثر، ولكن في هذه الحاله غادي نحاول نتجنب الاضاءه على الجهه اليمنى وغادي نصنعها في الجهه اليسرى وما تبقى من الجهه اليمنى. لاحظوا كيفاش غيرت اللون الان من اللون الازرق والبنفسجي والابيض الى الازرق والبنفسجي والابيض والاخضر. صنعت هنا لون تيركواز بدرجه كيف ما كتشوفوا، وحاولوا تركزوا على اللون لانه مغاير. كنضيف عليه اللون الاخضر فقط والاصفر احيانا باش يعطي هاد الدرجه، لان حتى الانعكاس ديال الخضره لتحت في الجبل حتى هو لعب دوره في هاد الانعكاسات الضوئيه. نحاول نغير من اللون على الجهه اليسرى والجهه اليمنى كذلك. كنضيف البنفسجي والاخضر والازرق. شوفوا الطبقه راه تبدلات، يعني ما بقاتش بحال الجهه اليمنى. وكنبدا نوزع في عروق ولون رمادي وازرق لتحت كضباب وكتفاصيل وموتيف. المهم نغني هذه المساحه كلها باللون البنفسجي والازرق والابيض. شوفوا تحديدات ديال فرشاة الانجولو كيفاش غادي نبدا نغني في اللون البنفسجي والازرق والابيض. نحاول دائما بنفس الضربات موتيف هنا وهناك، وحاولت نمشي على النسق ديال التقسيم الاول اللي درت فيه 5 طبقات في الجبل. شوفوا كيفاش بان، وغادي يبان اكثر من غنبدا نوزع في الاضاءه باللون الابيض. الان غادي نضيء الالوان الخضراء اللي فيها المروج باضافه الابيض دائما على نفس الطبقه واحيانا حتى الاصفر. شوفوا كيفاش كيتوزع. الان غنبدا الاضاءه على الجهه اليسرى في الجبل باللون الابيض. شوفوا الطريقه ديال توزيع اللون الابيض بفرشاه الانجولو. كنحاول ندير خطوط وتوزيعات للون الابيض في نواحي. شوفوا هاد نصف دائره اللي درت مع خطوط وعروق لتحت، ثم ندخل فيها بعض العروق كذلك والخطوط باش نحدد موتيف وتحديدات ديال الجبل. فيها ثلوج وفيها تضاريس اللي تكون في الجبل. شوفوا اللون الابيض كيفاش غيلعب دوره في هذا الجبل، وغيقسم لي الجبل الى 5 اقسام بالاضاءه. الجزء اللي فيه اللون المطارد حتى هو غادي نغنيه باللون الابيض، ومع ضربات اللون الابيض بفرشاة الانجولو وبشكل مسطح غتبدا تظهر لكم المعالم ديال الجبل بدقه وبواقعيه اكثر كما ترون. شوفوا اللون الابيض كيفاش كنوزعوا خطوط مائله وبعض التحديدات كتوضح لي المعالم ديال الثلوج والجبل. كيف ما شفتوا لتحت درت خطوط وعروق صغيره غتبين الانسياب ديال الثلوج لتحت، مع الحفاظ على دائما اللون وطبقه اللون اللي درت في الاول. غنبدا على الجهه اليمنى باللون الابيض باش نحدد المعالم ديال الفوارق اللي كنت رسمت في الاول باش نجزأ الجبل الى 5 اجزاء. وهاد التقسيمات راها دي موتيف كاينين في الجبل، تحديدات في الجبل باش ندير الثلوج ونحدد المعالم ديال الجبل والتفاصيل ديال الجبل. تشوفوا كيفاش كنضرب بفرشاة الانجولو مسطحه دائما باش تعطيني الموتيف. مره اخرى على الجهه اليمنى بنفس التقسيم اللي درت وبنفس التوزيع ديال اللون الابيض غنبدا نوزع في الثلوج كذلك مع اللون البنفسجي اللي غننهي به هاد التشكيله الاخيره. ثم غنبدا نرسم في عروق باللون البنفسجي والرمادي. شوفوا كيفاش كندير العروق لتحت بخفه وانسيابيه. كنحاول ندي الفرشاة بواحد الانسيابيه باش تعطيني عروق بارزه وبينه فيها تفاصيل وذوبان ديال الثلوج. وكما قلت يكون اهتمامكم دائما بضربات وحركات الفرشاة باش تفهموا اكثر، مع المحافظه على التركيز على اللون وطبقه اللون. وهذه من الفوائد اللي غديو من اي فيديو. شوفوا هذا اللون الان اللي كنوزع
فيه ازرق وبنفسجي مع اضافه للاخضر. المهم الان رتوشات حول الجبل باش ننهي التفاصيل ديالو، لانني غنبدا المرحله الاخيره. عروق كذلك باللون اصفر وابيض واخضر من نفس طبقه اللون لتحت. كنضيف عليه دائما الابيض، لان الابيض دائما كنعتبره بمثابه فاتح للون. لاحظوا توزيع ديال اللون المطارد، غادي نحاول ناكدوا باضافه اللون الابيض باش يعطي اضاءه كذلك ويبرز. لاحظوا هاد الضربات الاخيره كيفاش عطات لي اللون المطارد الوضوح في الجبل. الان غنبدا الرسم في اشجار صنوبر باللون الاسود والاخضر بفرشاه الانجولو. شوفوا هاد النوع ديال شجر الصنوبر مختلف، غادي يكون دائما غادي في خط افقي مع الجبل، في سفح الجبل مباشره. قويت اللون باش يبان ويبرز، لان هاد الالوان دائما كتبان بهاد الدرجه، لان الانعكاس ديال السماء راه لاعب دوره في ابراز هاد الالوان بهاد الطريقه. هذه اشجار صنوبر قويه، الاشجار الاخرى غتكون خفيفه ما فيهاش الاوراق بزاف، لذلك كتبان بديك الخفه. كذلك على الجهه اليمنى غنخفف اللون شويه، غنضيف ليه اللون الاخضر باش يبان على الجهه اليمنى فاتح. ثم نبدا في تشكيله لون الفراش للمروج اللي كاينه في الارضيه. غندير لون اخضر واسود. هنا على الجهه اليسرى بان لي اللون شويه فاتح ودرجته حتى ولا اصفر، ثم غنحددو لان هذا اللون ما يناسبنيش. غادي نحدد اللون الان لون اسود واخضر على الجهه اليمنى، وهذه هي الطبقه اللي غنعاود نكررها في الجهه اليسرى، لان اللون الاول ما كيناسبنيش. هذه درجه فاتحه ما كتناسبنيش في لون الظل، لذلك غنعاود نكرر اللون، ولكن نخلي الجزء اللي فتحته بقى بالاصفر غنخليه تما، لانها غتكون اضاءه وغيعاونني حتى في قوه الاضاءه. الوسط غادي ندير مروج على امتداد الطريق بنفس طبقه اللون، اي الاسود والاخضر. نحاول ناكد درجه اللون، ثم نجيب اللون اصفر اوكر مع اخضر واصفر حامضي باش نبدا نوزع في الاضاءه الان بفرشاه الانجولو. شوفوا الزاويه اللي كنعطي فيها الاضاءه، شوفوا طبقه اللون، شوفوا الضربات ديال الفرشاه. يعني شوفوا اي حاجه وحاولوا تركزوا على هاد الضربات وطريقه توزيع هاد الالوان باش تفهموا. الان غنجيب فرشاه اخرى، شوفوا شكل الفرشاه كي داير مسطح، ونوزع اللون الاخضر بطريقه مختلفه. شوفوا التوزيع ديالو، كنرقع الرتوشات ديال الضربات في هاد الالوان باش تبان الالوان الخضراء داخله مع اللون الاسود، بالتالي تبان الخضره موزعه بطريقه رائعه ويبان حتى عمق اللون. وهذه على درجه فقط، لانني غادي نستقبل الوان اخرى، وغتشوفوا كيفاش هذا اللون غادي يستقبل اللون الاصفر من بعد اللي غنديرو حتى هو مروج وحقول. نعاود ناكد اللون الاخضر. الان غنبدا في توزيع اللون الاصفر. شوفوا الضربات وشوفوا درجه اللون الاصفر اللي غادي ناكدو مره اخرى، وغنضيف عليه اللون البرتقالي. شوفوا هاد الضربات الاخيره اللي غتبين لي حقول معشوشبه ومليئه بالمروج والورود والازهار باللون الاصفر. وانا اختاريت هاد الفرشاه لانها غتعطيني الدقه في تحديد هاد المروج. اللون البرتقالي الان خفيف، دمجت معاه اللون الاصفر ووزعت هاد التوزيعات باش ندير مروج وندير ورود وازهار وبعض الحشائش. لاحظوا الضربات وطريقه توزيع الضربات دائما باللون الاصفر مدموج مع اللون البرتقالي، واللي كيعكس لي حتى الوان الاضاءه اللي كاينه في السماء. ضربات خفيفه كنضرب ونحاول ننتقل من مرحله الى مرحله. الان غنوزع اللون الابيض باش نبين زهور وورود، ثم نضيف معاهم اللون البرتقالي باش نحدد التنوع اللوني ديال الزهور.
وهنا شوفوا التوزيع ديال اللون الابيض اللي كندمج معاه اللون اللي لتحت اللي هو اصفر، تبقى تبان واحد النسبه ديال اللون الابيض. ونحاول بهذا التوزيع نزين هذا المروج باللون الابيض. ممكن نعدد الالوان، يعني ندير اللون بنفسجي، لون احمر، ولكن كنكتفي بهذا اللون لانه كيناسب ليا المنظر والالوان اللي كاينين في المنظر، لذلك ما نزيدش شي حاجه اللي ما كايناش في منطق الصوره. الان غندير حشائش بفرشاه لسان الطير. شوفوا الحشائش كيفاش غنوعها، كيفاش غنضرب على اليمين وعلى اليسار، نحاول ندور الضربات باش نصنع حشائش رائعه. شوفوا كيفاش كندير ليها بخطوط رقيقه. هاد فرشاه لسان الطير كتعطيني هاد الضربات جميله. كندير هاد الحشائش دائما في مقدمه الصوره باش تعكس ليا الشكل ديال المروج والحقول اللي كاينه في هذا المنظر، لان هذه بدايه الصوره ومقدمه الصوره، لذلك غنبين المشهد عن قرب. شوفوا كيفاش كنحدد الضربات ديال فرشاه لسان الطير، وهكذا يعني ما نملأش جميع الحقول بهذه الضربات، نخلي بعض الاجزاء باش تبان لانني كنلمح للشكل العام ديال المروج. الان اللون الترابي او اللون البني درت فيه البنفسجي والاحمر والاسود مع لون اصفر كريم او اوكر خفيف جدا، وقويت اللون الاسود في هذه التركيبه. غنملأ به اولا الفراش، نملأ به الفراغ اللي كاين هنا، ونديرو كطبقه اولى على الجهه اليمنى. قويت اللون الاسود، بالتالي غنحاول نفس التركيبه نديرها على الجهه اليسرى كيف ما درت في المروج، لانني دائما كنحاول وانا ارسم كنحاول نكتشف دائما ما هو صحيح، لان هذا اللون اللي على الجهه اليمنى عطاني القوه في اللون العمق اكثر. ممكن نستعمل اللون اللي على اقصى اليسار. غنعطي اضاءه لاشجار الصنوبر باضافه اللون الاصفر اللي درته في المروج بضربات خفيفه. نحاول نوزعها بخفه فقط لان الاشجار بعيده، بالتالي الاضاءه غتبان يعني خافته وقليله. على الجوانب ديال الحقول غندير لون اسود واخضر باش ناكد الظل في الجوانب ديال هذا الطريق. لاحظوا ونتسين حتى ينشف ليا اللون، ثم نوزع لون الاضاءه. هذا اللون اللي كتشوفوا فيه الان كنوزع فيه من نفس طبقه اللون اللي كاين لتحت، ضفت عليه الاصفر والابيض فقط. اصفر بطبيعه الحال اوكر مع الاصفر الحامضي عطاها الدرجه، والابيض كذلك عطاني هذه الدرجه. غنوزعها طبقه ثانيه باش ندير اضاءه كذلك على الجهه اليمنى، ودائما بفرشه الانجولو. وشوفوا فين كنحدد الاضاءه، كنخلي جوانب على الطريق فيها لون الظل. دائما هذه المساله حاولوا تنتبهوا لها. ثم نضيف طبقه اخرى باضافه الابيض والاصفر مره اخرى على نفس الطبقه الثانيه ماشي الاولى، لان الاولى لا ضفت لها نفس الطبقه غتعطيني نفس درجه ديال اللون. دائما الطبقه اللي كنخدم بها هي اللي كنزيد عليها الاضافه ديال الاضاءه. لاحظوا كذلك على الجهه اليمنى، ودائما كنوزع هذه الاضاءه في بقع فقط، في مساحات، ما كنديرهاش على الطلاء كامل باش تبان ليا انعكاسات ضوئيه. نضيف طبقه اخرى باللون الاصفر والابيض كتكون هي الطبقه الاخيره اللي كنعطي بها الاضاءه في الطريق، ثم ندير واحد الجذوع رقيقه باللون الاصفر. ولاحظوا كنمشي على خط توازي كنديرها في اشجار الصنوبر وعلى طيله الخط اللي في سفح الجبال نبين بها جذوع، ونكون نهيت المنظر الطبيعي ديالي بهذه الخطوات. كنتمنى من الله تكونوا استفدتوا من هذه الحلقه وعجبكم المنظر وخديتوا اسرار جديده. ما تنساوش قناه مصدق رسم التشجيع بالبارطاج والاشتراك وتفعيل زر الجرس. تحياتي لكم دائما، اتمنى لكم التوفيق والى حلقه مقبله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.